شعبي نعبر ونحكي على بلادي المغرب اللي في قلبي راه مكوي، نحبها بزاف ياو وعليها نخاف من المسؤول اللي نسى الفقراء والضعف. شباب مبلي ما كتقضي بصحة المواطنين راه كتفدي، وكثرة الحشيش ياو والقرقوبي ما تنساوش باللي كاين فوقهم كاين ربي. اي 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 انعدام الديمقراطية يا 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 في بلادي اللي عزيز عليا، يا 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 فاقر يقول حسوا بيا، يا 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 يهمكم الفلوس في هاد الدنيا. خوتي السلام عليكم. بلاد الحقرة، بلاد الصحة ديالك كتمشي، بلاد السبيطارات والو، بلاد انا نبقى داوي من الاخر. الله يجازيكم بخير. الناس اللي كيمشيو لل clinique ما كرهتهمش يديروا واحد changement مع الناس اللي كيمشيو للميريزكو اولا كيمشيو للسبيطارات ديال الدولة. غنديروا واحد ال changement وغادي نعرفوا واش غتقدروا تقاوموا هذاك الشيء اللي كيعيشوا هاد الناس، واش غتقدروا تقاوموا من اللي امك ولا اختك ولا بنتك ولا ولدك من اللي غادي يمرض لك وغدير السبيطار هو السيد فيه الموت automatiquement انت مدخلو. عباد الله فين طبعا اش كيقولوا لك؟ خلص، جيب ورقة السفر، اقسم بالله ما خلصتي ما يشوفوك. وملي كتخلص شنو كتلقى؟ كتلقاهم في حنا ما كنحملوش المسؤولية للطبه بقدر ما كنحملوا المسؤولية لقلة السبيطارات، لان لا يعقل ان في ميريزكو كيجيو لي الناس من 16 من خريبكه من برشيد من هاد الكمية اللي كاينه ديال الدار البيضاء. ف الله ياخذ فيكم الحق. هادشي اللي غنقول لكم. انا راه من الاخر، انا راه ما عندي مع زواق، ما عندي مع، انا راه فاس سلاماس، انا راه غنقول لكم شي حاجة اللي كاينه ما عندناش مناش نخافوا. راه ما كاين، ما هادشي ما فيه لا ضحك لا لعب لا والو. اعداء الله، الشفاره، المنافقين، المسؤولين. وما كندويش على هاد الحكومة، انا راه كندويو هادشي راه عشناه انطلاقا من الجدر، راه من شحال هادي نتوما كتكذبوا علينا. راه فين ما تجي شي انتخابات توصل لنا 100 درهم وحنا راه ما عندناش، ضروري غنشدو ديك 100 درهم. هذا واقع كنعيشوه، ولكن حنا ما بقيناش غنشدو 100 درهم، حنا عقنا وفقنا. وديك 100 درهم عطيو حتى علاش غنشدو هذيك 100 درهم؟ عطيوها لبناتكم، عطيوها لخواتكم، سيروا ديوها ديروا بها شي، دير هذوك شي دوك شي بلاش شي دوك الفلوس اللي كتخسروا علينا في الانتخابات، دوك الرشوة، شي دوك الفلوس تجمعوهم وديروا بها سبيطار. خاسرين ما عرفتش شحال من مليار في داك الشفار ديال اوزين، خاسرين شحال ديال الملاير في داك ال terrain. هذوك الفلوس كون درتوها سبيطارات وتبداو تعاونوا ناس اخرين الى بداو تزوقوا علينا. ترى الناس راه الشعب كيموت، راه هادشي راه ما غيحسش به شكون. راه دابا ربما انت اللي كتفرج فيا كتقول هادشي خاوي. علاش؟ لانك انت ملي كتفيق ما كتبقاش داوي، كتفيق كتلقى الفطور هنا، ال petit pain هنا، الحليب هنا. سير للجبال، سير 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 شوف الناس كيفاش عايشه، سير لبرارك، سير شوف الناس كيفاش مهمشه. دور هادشي راه ما كيحس به الا الفقير. والله سبحانه وتعالى والله تا غيحاسبكم يا ولاد الحرام، يا الشفاره، يا الظالمين، يا اعداء الله، يا ما كاين لا تفوله والو، يا مساخيط الوالدين. يا كنتوما رابحيننا في الدنيا والله تا غنربحوكم في الاخرة، اقسم بالله الا غنربحوكم وغنوقف عليكم انا والشعب امام الله سبحانه وتعالى، وغنحيدوا لكم من الحمد ديالكم. والله ما نسامحوك يا مسؤول، والله ما نسامحوك سوا كيف ما بغيتي تكون، والله ما نسمح لك. في جدريال زيد اسيدي، بغيتو تزيدوا في الضوء وتزيدوا في الماء، اسيدي انا مستعد نشري حليب ب 100 ريال، حليب دابا داير لي 70 ريال، زيدوا 30 ريال، انا مستعد. والشعب كله ربما يقدر يكون مستعد، لكن في حاله ديروا لينا سبيطارات، دمروا لينا صحتنا، باللي نمرضوا حنا فقراء ما عندناش منين نمرضوا، لقاو لينا السبيطارات احسن ترحيب. حنا سبيطار كتدخل ليه كتولي مطايف مع ال sécurité، عطية 400 ريال في الباب، مطايف مع الطبيبة، مطايف مع، لكن انت ديك الطبيبة كتلقى عليها ضغوطات الله يحسن العوان، وانما ما غاديش نرحموها لا هي لا غيرها، لان هذيك خدمتها واش تخدم تخرج تروح تجيب بحالها. الله ياخذ فيكم الحق، لا اله الا الله محمد رسول الله.